حيوانات تتصرف بطريقة غريبة. العالم يتحضر لحدث عظيم. 4 أيام تقريبا اتصور فيديو كده غنم بتلف حوالين بعضيها في سايكل في الصين. اوكي، خلينا نفسر الحوار ده عشان مفيش حاجة غير وليها تفسير. الاستيريوسيس، بكتيريا الاستيريوسيس دي موجودة في المية، في التربة، في حاجات كتيرة. بتصيب الحيوانات في الجزء الامامي من الدماغ، فبيحصل لهم انفلاميشن، فبيحصل لهم حاله من عدم الاتزان، فتلاقيهم بيدوروا حوالين بعض في دايره كده. الاستيريوسيس دي بتتنقل من الحيوانات عادي للإنسان. هي موجوده من زمان عادي، مش مستحدثه، بس هي بتاثر على الناس اللي مناعتهم قليله اكتر، فيخلوا بالهم يا جماعه من الحاجات اللي جاهزه على طول، اللحوم الجاهزه على الاكل واللحوم المستورده والمجمده.